السلام عليكم، مرحبا بكم والف مرحبا بشيوات فتيحة الفرسية. تحياتي لكم جميعا، شكرا لكم بزاف على المشاهدة ديالكم، على الكلمات الزوينة اللي تتقولوا في حقي. الله يعطيكم الخير وبارك الله فيكم، الله يعطيكم الصحة ويعطيكم ما تتمناو في خاطركم، وشكرا لكم بزاف، الله يحفظكم. مرحبا بالناس اللي يلا دخلوا جداد، مرحبا بالناس اللي معايا من الاول في القناة، الله يجازيكم بخير. شكرا على المساعدة ديالكم، شكرا على المشاهدة ديال الفيديوهات، الله يعطيكم الخير. ربي اللي غادي يجازيكم ان شاء الله. اليوم ان شاء الله كيف تتشوفوا غادي نصايب معكم هاد الوجبة اللي البنات تتجي واعرة بزاف، تتجي تتحمق ولذيذه لذيذة لذيذة واعرة. كيف غادي نجربوا ان شاء الله المرة الاولى وتبقاو ديما معتمدين عليها، حيتاش ادمان ادمان ادمان. تتجي البنات واعرة بزاف، تتجي تتحمق، تتجي لذيذة. تنتمنى ان شاء الله تجربوها وتكتبوا لي بانكم جربتوها يا البنات، وراها تتجي واعرة بزاف وما غاديش تندموا ان شاء الله الا جربتوها. مرحبا بكم والف مرحبا على كلشي البنات، الله يجازيكم بالخير. بسم الله على بركة الله غادي نبداو ان شاء الله الوصفة، وتنتمنى ان شاء الله تجربوها. عندي البصله خضار يا البنات، قطعت 3 البصلات كبارين، غندير عليهم الزيت وغنرجعهم يطيبوا وتقلاو مزيان البنات. غادي نديروا البطاطا تسلق ومن بعد غادي نرجعوا ان شاء الله. درت فيها غير الملح البنات وصافي. مني البنات البصله تقلات مزيان، نخليوها تتقلى تولي لذيذة مزيان، عاد نزيدوا عليها صدر ديال الدجاج. كيف تقدروا ديروا الكفتة، كيف تقدروا تخليوها هكا، كيف ما بغيتو. درت واحد شوية ديال البزار، شوية سكينجبير، شوية الخرقوم بلدي، وشوية ديال البزار. صافي هذه هي اللقامه اللي درت البنات. يعني نخليو البصله تتقلى. شديت واحد القرعة وحده، فلفله وحده، شديتهم قطعتهم هكا مربعات صغيورين كيف تتشوفوا. البطاطا مني البنات تسلقات لينا، ها هي كيفاش ولات، جات على هاد الطريقة. تنسلقوها غير بالملحه صافي، ونديروها البطيطات الصغارين البنات، وخليتها بالقشره ديالتها، راها تتجي لذيذة لذيذة لذيذة. جربوها على الطريقة البنات، وخليوها بالجلده ديالتها، ما ديروهاش مطحونه حيت ما تجيش بنينه، هكا تتجي واعرة. تنجيب واحد شوية ديال الزبدة، صافي غنجيبو غير الزبدة البنات، ولا بغيتو ديروهم هكا في المول فردين تقدروا ديروهم، المهم لكم الاختيار فيش ما بغيتو ديروا البنات. هاد الوصفة راه خطيرة وتعتمدوها ان شاء الله في شهر رمضان ان شاء الله باذن الله. الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة يا ربي، والرزق والايمان القوي يا ربي. تنديروا هكا في شوية ديال الزبدة، ديال الزبدة اللي تناكلوا البنات، اللي تتعطي واحد المذاق رائع. تنديروا ترشوا غير واحد شوية ديال البزار هكا ولا شوية الزعتر. المهم راه حيت حنا سلقناها اصلا، سلقناها بالملحه، درنا فيها الملحة بالزايده البنات. غادي ندخلها للفران ان شاء الله تحمر، ومني غندخلها الفران هانتوما غنخرجها من الفران وعاد ندير ليها الحشوه. من الاحسن ديروها في الفران تتشرب مزيان، وتنديروا ديك الزبيده تتحمر بحال تتقرمل البطاطا ديالنا، وتتجي لذيذة لذيذة. شي الا جربتوها بالطريقة اكيد بانكم ما غاديش توليو تستغناو عليها ان شاء الله. دابا نشارك معكم بزاف الوصفات هكا بالبطاطا. صافي. ومن بعد تنجيو هذيك الحشوه ملي تنقليوها صافي. راكم شفتوا البنات كيفاش درنا غير فلفله وحيده قريعه، راكم عارفين الوليدات ما تيبغيوش ياكلوا القرعة، ولكن من تندخلوها بحال هكا في الحشوات راه الحاجات المعمرين البنات راه تياكلوها. انا حلفت دابا ما غاديش نعاود هذا الفيديو حيت من قبيلة وما كاين صداع وتنعاود وتنعاود. المهم تنتمنى ان شاء الله يعجبكم وديروا لي لايك، الله يجازيكم بالخير، والمشاهدة الله يعطيكم الخير والله، وتشاركوا مع الاحباب ومع الاصدقاء ديالكم، فضل منكم ليس امر. وشكرا لكم على المساعدة، شكرا لكم على كل شيء. تنجيبوا البنات الفرماج ديال البيتزا، درتو انا شديتو هكا قطعتو، كان عندي في الفريغو. الصراحة ملي تيدار في الفريغو ما تيبقاش كما نخليوه غير في الثلاجة، تيبقى مزيان. في الفريغو تيولي شوية، المهم ما عرفتش انا جاني في شكل ولا ماشي، ما بقاش هكاك تيتجبد. المهم البنات غنعاود نرجعو من الفرن. المهم راه حيت البطاطا حنا رجعناها للفران، دابا غنديرو الفرماج يذوب ونرجعوه. ها نتوما كيف تتشوفوا حتى هادو اللي درتهم هكا في المول الفردي حتى هو راه دخلتهم الفران، درت عليهم الزبدة، درت عليهم شوية الزعتر ولا شوية ديال البزار صافي، حتى هما جبتهم من الفران. ودابا غادا ندير عليهم حتى هما الحشوه ان شاء الله. المهم انا تنوريكم اقتراحات هكا، اما تخليهم بحال هكا ولا ديروهم هكا في المولات تيجيو رائعين. المهم الناس اللي ما تيبغيوش يديروا العجينة بزاف تيكتفيو بحال هكا بالخضار، وهذا راه تيجي البنات زوين وتيجي رائع وما شاء الله. المذاق ما نعاودش لكم البنات، المذاق تيجي رائع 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 بزاف، والله الا تيجي واعر، تيجي بنين. ان شاء الله سنتمنى ان شاء الله تجربوها البنات. صافي على هذه الطريقة كيف تتشوفوا ان شاء الله غادي ندير عليه عاود الفرماج وصافي. حالفه ما نخلي حتى شي حاجة في المعلقة. صافي البنات دخلت لاط ديال، اسمحوا لي، دخلت اللاطه للفران البنات. هانتوما انا خرجتها تتجي على هذا الشكل، تتجي زوينة بزاف، تتجي واعرة. تنتمنى ان شاء الله تجربوهم وتاكلوهم بالصحة والراحة ان شاء الله. انا خليتهم هنايا راه باقيين سخانين البنات، كنت نوريكم. المهم تخليهم هكا تيبردوا تهزوهم، راه ما تيبقاو هكاك مجموعين البنات، راه ما تيتخسروا ما حتى شي حاجة. ومنها تتجي هكا زوينة. بغيتو تزيدوا عليه ديروا فيه la sauce ديال المطيشه راكم ديروها، بغيتو ديروا la sauce البيضاء ديروها، المهم اللي بغيتو باش ما بغيتو ديروا هاد البطاطا على هاد الشكل راه تتجي البنات زوينة. بغيتو تحيدوا الدجاج وديروا غير الفرماج و la sauce البيضاء مع الخضر راه تتجي واعرة وتتجي بنينه. غير البطاطا تنسلقوها بالماء والملحه صافي، ومن بعد راه حنا تندخلوها، تنديروا لها شوية ديال الزبدة ديال الاكل تكون المذاق ديالها زوين، وندخلوها الفران حتى تتحمر لينا شوية، وعاد تنخرجوا. من بعد تنديروا الحشوه اللي بغينا. هاد الا درتو هاد الطريقة البنات راه غتجيكم زوينة بزاف. والبطاطا اللي تنسلقوها ونديروها هكاك خبيزات صغيرة، المهم ما تجي زوينة. المهم هذا الشكل جا زوين بزاف، هذا عجبني، جا تيحمق، عجبت الوليدات ديالي، حمقوا عليهم الدار، كلشي عجبهم. تنتمنى نتوما تجربوه ويعجبكم، وشكرا لكم بزاف على كلشي البنات، ومرحبا بكم والف مرحبا. شكرا لكم على المساعدة ديالكم، على الكلمات الزوينين اللي تتخليو في حقي. مرحبا بالناس اللي يلاه طلعت عندهم القناة، مرحبا بكم الف مرحبا. تنتمنىكم تشاركوا معنا في القناة وتخليو لنا واحد لايك، واحد اشتراك، الله يجازيكم بالخير، واحد تعليق، الله يفرحكم، الله يجازيكم بالخير. وشكرا بزاف، وتنتمنى القناة تعجبكم وديروا فيها اشتراك، الله يعطيكم الخير. وهذا هو الفيديو اللي كان عندنا اليوم. هانتوما شوفوا البنات كيفاش تجي البطاطا، تجي واعرة بزاف، تجي بنينه بنينه بنينه، تجي تتحمق ان شاء الله. تنتمنى يعجبكم. هانتوما راه الشكل ديالو راه تيبان تيحمق ان شاء الله. ومرحبا بكم الف مرحبا، وشكرا لكم بزاف. وهذا هو الفيديو اللي كان عندنا اليوم، تنتمنى ان شاء الله يعجبكم وتشوفوه، الله يجازيكم بالخير. السلام عليكم، في امان الله، فيديو اخر ان شاء الله. سلامه، نتمنىكم كاملين تكونوا بخير.